يا رب تجمعنا فيهم عن قريب يا رب، يا رب تجمعنا فيهم عن قريب. الحمد لله. الله يرحمهم يا أبا يا حبيبي. هذا الشهيد الحي أحد الذين خرجوا من تحت الركام. الشهيد الحي عمر محمد الحديدي، عمره خمس شهور، عمره 5 شهور. كما ترون هذا هو الشهيد الحي عمر محمد الحديدي الذي خرج من تحت الركام. الحمد لله. هذا ما تبقى لنا من أفراد الأسرة. الحمد لله. الله يرحم قدرهم ونصيبهم يا حبيبي. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. ليش نضلين يا رب؟ والله ما بدنا نضلين يا رب. فخرجت من البيت مسرعا إلى بيت نسابي الذي لا يبعد عنا قرابة 500 متر 600 متر. فوجدت البيت ركام، كان البيت مكون من 3 طبقات، وجدته ركام في الأرض. نصيبهم عند ربنا. هذا قدر ربنا رايدها ان يستشهد طائرات الاحتلال الصهيوني الغاشم باستهدافهم دون سابق انذار، دون اتصال، دون مراعاة للإنسانية، دون مراعاة للأطفال الرضع، دون مراعاة للأمهات الآمنين والأطفال الآمنين في بيوتهم. هنا كانوا يجلسون ويتسامرون ويلعبون بألعاب العيد. هنا كانوا يجلسون ويلعبون بألعاب العيد، ومن هنا أخرجوهم إلى المستشفى وإلى قبورهم أشلاء ممزقة. يا رب أنت مش حمار؟ مش عشان زي الأب له دور صحيح، بس هذا لا يغني عن دور الأم اللي هي دورها الأكبر. أنا إن شاء الله ربنا يعيننا ونقدر نأمن كل أموره يعني، ويعيننا على تربيته وعلى قضاء كل أموره إن شاء الله. ربنا يعين. ولكن برضو بأيد لك إنه هذا يعني لا يغني عن دور الأم اللي هو الدور الكبير، دور أمه. هذا سرير هاي، هذا بوته.